السلام عليكم. طبعا نادر جدا ان حضرتك تلاقي تعابين بتتباع في المحلات او حضرتك، ولكن عند استاذ رامي الغرابلي هتلاقي كل اللي ما يخطرش على بال حضرتك، من اول الحيوانات الاليفه لحد الحيوانات النادره. اللي معانا النهارده حاجه اسمها الاصله البرميه، بتوصل لحد 7 متر، في منها الوان كتير زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا احنا كنا لسه مصورين حلقه بوم ما شاء الله من المحل، اتكلمنا عن جميع انواع الحيوانات اللي موجوده في المحل باسعارها والاعمار بتاعتها وكل اللي يخصها. انصح حضراتكم ترجعوا تشوفوها. وكمان لسه كنا متكلمين عن حيوانات نادره بتتعرض لاول مره على اليوتيوب بفضل الله تعالى حصريا على قناه بيت الزواحف. انصح حضراتكم برضو ترجعوا تشوفوها، وما تنسوش تفعلوا الاشتراك عشان يوصل لحضراتكم كل جديد. دي مجموعة وتشكيلة جامدة جدا من الحيوانات اللي كانت متصورة في حلقة أستاذ رامي الغرابلي. احنا بفضل الله بنصور مزارع، حدائق، محلات حيوانات، معارض حيوانات، كل ما يخص الحيوانات بفضل الله تعالى حصريا على اليوتيوب. أخوكم في الله إسلام كرم.